انسان عنده قوه وصلابه ومندفع ومحارب، وكي ما يلقاش شكون ينافس روحه. برج الحمل منافس قوي جدا، وهو انسان زاد مولولين يسميوه طفل الزودياك، عندك شويه السذاجه والطيبه. عمرك ما تلقى برج الحمل انسان قلبه قاصح ولا فما يفو ان بو دو تو بور فار موند. اما قليل اللي تلقاهم برجهم قاصح ولا مش كرماء ولا ما همش ناس ملاح. ديما لقاك البذره نتاع الطيبه فهالبرج هذا مراه ولا راجل وناس طيبين، لكن الناس ما تفهمهمش بالكدا خاطرهم هما في كلامهم متهورين شويه. معناها برج الحمل ما طفولي طفل صغير كي تفك له حاجته يعمل برشا دي رياكسيون، هو هكاك يقوم ويعارك ويتكلم ومن بعد يرجع لكن لا صار يسحب الناس زاد باش يسامحوه. لك هذه ممكن نقطة الضعف نتاعو يلزم ينتبه لها. والشخص هذايا اللي هو برج الحمل ما يتبع حتى حد، الناس تتبعه كما قلنا، هو يعطي الابراج مش يعطي الابراج. دونك عنده ثقة كبيرة في نفسه وفي حياته بصفة عامة إنسان ناجح وعنده جرأة كبيرة برشا وشجاعة، وهو ناري. النار دي كما قلنا النار ديما كي تشعل تطلع الفوق، ديما ينظر للأعلى، وعنده قوة شخصية لا يستهان بها. وفي بعض الأوقات عنده طاقة جسدية طيبة جدا، معناها ديما تلقاهم صحاح والناس ينجموا يخدموا برشا قدم وينجحوا كثيرا في الرياضة. معناها الناس في الرياضة في الميادين الرياضية وخاصة الرياضة الفردية ينجح فيها برشا برج الحمل. وهو دائما من الأوائل بما أنه هو الأول، البرج الأول يحب روحه ديما من الأول. شخصية قيادية وإنسان مهما كبر في العمر يظهر أصغر من عمره، وقد ما يكبر يظهر أصغر على خاطره هو حيوي وناشط ويهتم برشا بالمظهر الخارجي نتاعو ويهتم برشا بصورته اللي عند الناس، على خاطر يحب الناس تتبهر بيه. ديما ما تلقاش برج الحمل مراه ولا راجل يريم ما تلقاهمش مثلا تعديو هكاك مش واضحين، ديما واضحين اجتماعيا. وبرج الحمل يعرف كل شيء ويفهم كل شيء، وهذه ما يلزمش العبد يعرف كل شيء، ما فماش عبد يعرف كل شيء، هو يحل لك المشاكل الكل. وصاحب صاحبه معناه وقت اللي يبدا في الصداقه يعطي برشا في الصداقه صاحب صاحبه. اما برج الحمل فيه الصفات كيقول لك لا ما عادش تناقشوا راهو لا، ولا خذا قرار باش يقول لا راهو لا زاد ما فماش كلام. والنساء والرجال في برج الحمل مختلفين شويه، تو نحكيو على المراه الحمل. اما المراه الحمل اكثر هدوء من الرجل الحمل، واكثر معناها مراه تحب اكثر استقرار، خاطر برج الحمل ما يحبش الاستقرار، ما عنده دوافع اكل النار وانسان ناشط برشا، ماهوش مستقر برشا، ما يحبش الاستقرار، يحب ديما عنده حب للاستطلاع ويحب ديما يحقق اصرار على تحقيق اهدافه. وهو برج العمل بامتياز. علاش برج العمل بامتياز؟ ينجم يكون عنده مشاكل عاطفيه يتجاوزها، ينجم يكون عنده مشاكل ماديه زاد ما يقلقوش، اما كي يفشل في خدمته بالنسبه لي هو تحدي كبير برشا، ما ينجمش يقبل الفشل في العمل نتاعو، خاطر هو الاولاني وهو القائد وهو البطل وهو المحارب، هذاك تحدي في حد ذاته. إلا لقيت واحد برج الحمل ان شاء الله اللي يسمعوا فينا كل فرحانين هكا متشائم ولا متقلق، راهو لا يقبل الخسارات، سي ان موفي بيردون سورتو سور لو بلان بروفيسيونيل. في الناحيه العمليه انسان ما يقبلش الهزيمه، ممكن كما قلت لك في اي حاجه، لانه برج العمل بامتياز، وهو انسان ما يلوش على الماده في حد ذاتها كماده. الماده عند الابراج الناريه عندك برج الحمل والقوس والاسد ديما الماده مش اساسيه في الحياه، لكن برستيجهم وقدرهم وقيمتهم يسبقوها قبل الفلوس. معناها تلقاه يلوج على مثلا يخدم في سياسه، يخدم في امور انسانيه، يخدم في حاجات اللي لسه فيها اكثر من الفلوس هو يتبعها برج الحمل. ومن مالوغوزمون عنده برشا سلبيات برج الحمل، انه ردة فعله مبالغ فيها، معناها كي تغشش مبالغ فيها وصليت اللسان ينجم يوجعك، ونجم يكون عنده سخرية كبيرة برشا من العباد. فما ناس ما يقبلوش ما يقبلوش من الاول، وهذا يلزم هو يحاول كيفاش هالناحية هذه يسيطر عليها شوية ويسيطر على انفعالاته، خاطر تخسروا برشا العباد والناس ماهيش نفس المزاجية نتاعهم.
وفي الحب انسان عنده حب التملك، يحب متاعي وغيور جدا، خاصه رجل الحمل غيور جدا ويحب بعمق. احنا تو باش نحكيو على مشاهير برج الحمل. عندنا الممثل العظيم عمر الشريف. كان من شباب برشا وياسر هكا راجل جنتلمان وكل شيء. حب فاتن حمامه وقال مشيت لهوليوود باش نشوف اشب النساء، ودارها هوليوود ودار العالم، وقعد يحبها حتى لين ماتت. قعد ذاك الحب الوحيد في حياته، حبها برشا. برج الحمل ديما وراه قصة حب ومعاناة اصلا قصة الحب هذيك هي اللي جابت غنية حمامة طارت. هذيك هي صحيح. خاصة حمامة طارت على فاتن حماتها الله يرحمها. المساهمة نتاعي كانت ياسر قوية في المعلومات. انت سيبوها ما تعدلش ياسر. لا خلك هذا الراجل هذا عنده عطاء كبير في الحب، ويلزم المرأة اللي ماخذة برج الحمل ولا مرتبطة برج الحمل ولا معرسة به تحب تستحفظ عليه، لازم ديما مبهورة به. مبهورة اي هكاك يحب شكون تبهر به وانت الكل في الكل وكل شيء هكاك تكسبه. ما تحبش شكون. من اكثر نقطة ممكن تفسد العلاقة مع برج الحمل هو احباطه، ما يحبش شكون يحبطه. هذاك علاش يتهم هو برج الجوزاء. برج الجوزاء ما عنده طاقة ايجابية، يعرف كيفاش يساير العباد. هو ما يحبش شكون يحبطه. معناها المرأة اللي مرتبطة ببرج الحمل ولا صديقها ولا حبيبها ولا اخوها ولا حاجة، رد بالك تحبط ويهرب منك. معناها ما يحبش شكون يقولوا لا انت ما تنجمش، لا انت ما تجي شيء، لا هذيك يهربوا ويتبعدوا وما عادش يتفكرك وينساك. وكشخص معناها ينجح برشا في الحياة، وهو برج العظماء ومن الناس اللي من احسن الرفقاء في السفر برج الحمل. وراهو برج الحمل انسان معتد ياسر بنفسه، يحب كل استقبال. معناها كي يجيك برج الحمل ولا تقابله ولا حاجه يحب يحسك انت فرحت بيه. حراره الاستقبال يحبها، هو يعملها ويحبها. معناها اللي عنده حواليه برج الحمل هذه مفتاح برج الحمل هو حراره الاستقبال. ومفتاح اخر ما يحبش شكون يكذب عليه. هو نحن الناس كل منهم ما نحبوش شكون يكذب علينا، اما برج الحمل ممكن الناس يعديولك. برج الحمل ما يحبش شكون يكذب عليه. ونزار قباني برج الحمل وكان يقول كنت اكذب من شده الصدق، يعني من اقوى نصير المراه. راجل عظيم برشا نزار قباني، هو نصير المراه. الراجل هذاك كان يكذب من شده الصدق. نزار القباني كلنا نكذبوا من شده الصدق، نرجعوا بعد الاشهار فضلوا نرتاحوا خلينا